وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé. ما تخافش، هذا programme télévisé. ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين، ناس ملاح، همومنا معاهم منسيين، ناس ملاح. ما زلتوا تبكوا، بركات من البكاء بركات. هيا شوفوا يا البنات، دوك ناخذوا تصويره عائلية. هيا العروس، العروسة. خموس عليك يا وليدي، وربي يزين سعدك ان شاء الله. شوف، السي الميلود عنده 7 بنات، قالوا لي الزين والشطاره وكل صبع بصنعه. يماك شاطرة في هذا الشيء. انا نخير وحده اللي تحبك على شخصيتك، ماشي تحبك على زينك ومالك. ايه يا سي الميلود، شحال تمنيت كيما نهار اليوم يكون راجلي الله يرحمه في بلاصتي. الله يرحمه ويوسع عليه بالصحة وخلى لك 7، الله يبارك. 7.5. 7.5 بصح. أنا نقول أختي حتى جاب لي ربي كلي تبدل كلي. لا لا سي الميلود، حنا كي نكبروا نشوفوا ولادنا ديما صغار وديما تبدلوا. هي بدات عندك الحق بصح أختي، حتى أنا تاني بناتي ولاو يبقصوا يقولوا القمر طلي ولا نطلوا. وعلى بها جيت نخيرهم sur site direct. طول عمرك وما يكون لا خاطرك، دوك تشوفي وتعيري بعينك اختي حدا. ليليا، ليتيا، كاتيا. هامليك هاي la suite، هاي عندي liste. ليليا الاولى. ليليا، كاتيا، لاميا، ليديا، مونيا، صفية وهانيا. الله الله عليكم يا البنات، نقدم لكم خالتكم حدة، مرت صاحبي ديال زمان، وراهي هنا باش تخير وحدة منكم لوليدها. واش نخير يا سي الميلود؟ خموس عليهم، واش تقول فيها الباشر؟ على بالي بلي وليدي عنده succès à ce point. تغشاو عليه. واش تقول الباشر؟ هذا اللي حنتزوجوا به. انا ما نتزوج بهذا. على بالك اختي حده، انا بناتي ربيتهم على الحنانه، على الظرافه، يتسلموا بعضهم بعض وكيحسوا وحده رايحة تروح عليهم. صار لهم كي التوام، توالفوا بيناتهم. بصح انا ندي وحده. voilà سمعوني مليح يا البنات، كي شفتكم مغاشيين على وليدي البشير، مالا غدوه نجوز لكم test. Test بابا. ما كان لا بابا لا بابي، انا نشوف ووليدي يخير. علاش راكي حابة تزوجي بوليدي؟ مازالني صغيرة. انا راني حابة نزوج بوليدك. مانيش حابة نزوج بوليدك، مانيش حابة. يا اخي كي نزوج مع وليدك تروحي. تنجمي تعاودي لي السؤال. ما هي الخصايل تاع المراة في الدار؟ راني sûre باللي ما فيها حتى خصايل. المراة لازم تكون فحله وكلمتها اللي تجوز. لازم لها plusieurs femmes de ménage. لازمها تحوس، دير shopping. Bien sûr، وحده تطيب، وحده تغسل، وحده تنقي. Surtout دير بزاف les réceptions في الدار. Parce que انا نخاف على يديا. اوا السؤال تاعك صعيب. لو كان راجلك يزكي عليك ولا يعلي صوتو عليك، واش ديري؟ شكون هو راجلي؟ راجلي يزكي عليا. نرفد حوايجي ونروح عند بابا. عند بابا. انا عاقلة، بابا وما يزكيش عليا. بابا ما يزكيش عليها. بكريش انا. Je demande le divorce. Oui. Avec dommages et intérêts. سبيطار direct. Beaucoup d'intérêts. تفضل عدا والمسكن ياك. ما يزقى لي حتى واحد، ما يزقى لي حتى واحد. Lamia, ça s'est bien passé البارح؟ والله ما على بالي، بصح انا de toute façon سيت نعطي لها les réponses غير اللي ماشي ملاح. ان شاء الله باك ما يخيرنيش هذاك المزعق. بصح شفتو كيفاش عمل؟ تحب باباك صوفيا واش نشوفو فيه؟ انا ما فهمت والو، et pourtant بابا يضل يهضر على وليد حده، شباب سباع الله يبارك، وانتو كان يبقى غير هو ما نزوج به. وشكون فينا يحب تزوج به؟ يا يما راني خايفة، كانوا بزاف les questions البارح واقيلا تخلطوا لي، جاب لي ربي غلط. شتي كيفاش تسقسي؟ تقول شي gendarme. بصح يا درا واش راهي موجدت لنا؟ شنو هذا منيا؟ ما على باليش، دوك نشوفو. هذه ما تكون غير هي. حلي نقراو. عزيزتي البشيرات، رانا كملنا ال premier test، ولا راكم حابين تعرفوا les résultats؟ اضربوا حطه وشبحوا روحكم مليح مليح. اليوم في الليل نبعث لكم les chauffeurs، ما تخافوش، مازال كاين l'espoir مع البشير. Affectueusement حده، future عجزت وحده منكم. هاد الشر هادشي كامل c'était غير ال premier test. مرحبا بكم يا البنات. Voilà كما قلت لكم انا نجربكم، ندير لكم test، بصح البشير هو اللي يخير. هنا 4 وردات، معناتها 4 اللي يربحوا. دوق البشير يعيط 4 فيكم هذوما اللي ربحوا اللي راهو في الليستا، واللي ما ربحوش ما يغيدهمش الحال الا ردوا بلاو، كل الشيت بالمكتوب. بشير ليك. لميا. مونيا. هانية. 21. مبروك على اللي ربحوا. Donc من غدوه يبدا ال test تاع la demi-finale. على بالكم ال test هو المسيح، ال ménage، la poussière والعجين. Bonne chance. لا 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 لا. شوفي، هذه spécialité italienne، تعلمت على انطونيو تاع la télévision. شوفي، hop. بيتزا تاع انطونيو avec un soupçon de dalle de sol. اسمعي، ماشي تحسبي روحك جيتي من ستار اكاديمي تحسبي بلي الدعوة راهي مربوحه. مازال ما ربحتيش، راني نطوع فيك. Un petit morceau، tata. هذه بيتزا volcan à l'italienne. على بالك tata، شحال فرحت كي اندريا تزوج بايديرا. نموت على المسلسلات، كاساندرا، انا كريستينا، غوادالوبي. Déjà دوكا normalement راني نشوف المسلسل الجديد. هذا التريكو ماشي كان ابيض؟ ما على بالكش ياك le rose ولا il est très tendance. المسلسل تاع الصح يا بنتي اللي راه موراك، Les Feux de l'amour. تخافيش tata، شبيك، je maîtrise la situation. Elle maîtrise la situation وخداسيون à la cousination. روح بشير وليدي، روح. Catastrophe. هانية. كاتيا. هذا شحال ملي رانا نتسناو هانيه. يا درا يا درا، شي توجدنا ديك العجوزة المهبوله. ودوك في ميزك، علاش جابتنا لدارها؟ غير هذه اللي ما فهمتهاش. من la finale جابتنا ال territoire ديالها. يما، هم بنات سي الميلود، هانية وكاتيا، les finalistes. هذه يا يما واسمها حيدورة. بكري كانوا يعيطوا لها حياة، بصح دوكا كي تهيدرت حيدورة. يما سكاني، بصح واش نقول لك، fort. يلا. واش؟ واحدة تقولي قطة مشمخه، والاخرى ديك التبتوبه تقولي سردوك يعوش. يما قلتلك سكاني، ما قلتلكش قطعي. يا يما بقى فيك غير اللسان تقولي بوزلوف. شوفي انا ما ظنيتش البشير ياكل المحاجب مع هادو. انا نقول لك المفيد يا يما. كتبي كتبي. البشير خيار مليح، حل عينك. كاتيا. واه واه. كاتيا خلاص ما فيها والو، خلاص خلاص كاتيا ما فيها والو، ça y est كاتيا. خلاص البنات ما تخافوش عليا، مكتوب. يعني حكايتها ولف. هو صح ماشي شباب شباب، صح قاري وعنده une situation والعجوزة. كاتيا كاتيا ça y est خلاص خلاص كاتيا. معليش هكذا الناس ملاح. كاتيا. شكون هذا؟ يعطيك الصح يا بنات، نقدم لكم بشير وليدي. طاطا ماشي هو البشير. لا لا هذاك لعب ال rôle برك. طاطا معليش تعاودينا ال test؟ المعودة في الطعام حنونة، ضرب الأول ما يتحول. اتي واي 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 اتي واي واي واي. اديها بابا وليدي اديها. يو مخبوز على عروسي ددس. قلت لكم مول النية يغلب. جيبوا هنا. اوه نبداو بالكبارات، نتوما ما زدتوا صغار. سي الميلود. مدام حدة إذا ما تفهموش راني هنا نعاودو ال test. حلات لك انت، لا فالك لا فال الشر. هيا روح سير بيهم، هيا سوق. القط برا، l'ouragan ناس ملاح صدم علينا في الصحراء. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire ميكي. خويا احبط مسطح، طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصحراء هو في TV. النية والقلب حنين، ناس ملاح سيتي، همومنا معاهم منسيين، ناس ملاح سيتي. وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé، ناس ملاح سيتي sont là. النية.